طبعا يعني اكيد المشهد، نحن اعلم ونحن يعني ادرى في والله شكله حلو العلم، اقسم بالله. هيدا مثل من المثال اللي شفته على ال social media بلبنان. تخيل امك او ستك بهالعمر، او ابنك طفل صغير، او بنتك يتبهدلوا على الطرقات. يا صباح الزفت. اليوم الصبح نزلتها story عندي، قلت الشعب اللبناني خلص فترة يتحمل. تعليقات وتعليقات، لا بنتحمل، لا بنتحمل، انت كشاب انا كشاب ممكن نتحمل، بندبر حالنا، بس اما مسنين اطفال يتبهدلوا، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ما بديش احكي سياسة، سياسة كل يوم بحكي، بس حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هلا حالة ولادة على الطريق.